وتمشي خطانا لكل مكان، وتترك علامة معاها نقول ما نقدرش ننسى. ما اقدرش انسى. اعداد وتقديم أسرة المذيعين. معكم في هذه الحلقة عاطف الحداد. مستمعينا الأعزاء، في حلقة هذا الأسبوع من برنامج ما أقدرش أنسى، يسعد ميكروفون البرنامج أن يكون ضيفنا الشاعر الدكتور خالد البوهي. أهلا بك يا دكتور. اهلا وسهلا بكم. كل سنة وحضرتك طيب. وحضراتكم طيبين، وكل مستمعي اذاعه الاسكندريه بخير وصحه وسلامه. دكتور خالد البوهي، ستسمح لنا على مدى ساعة إلا ربع هي مدة هذا البرنامج أن نتحاور، أن نغوص في الأعماق، نبحث عن كل ما هو لا ينسى في حياتك، ونبدأ حديثنا بالكتاب. دكتور خالد البوهي طبيب، ولكنه في نفس الوقت شاعر، قرأ كثيرا، وبالرغم من قراءاته الكثيرة يبقى هناك كتاب معين قرأه الدكتور خالد البوهي في أي مرحلة من مراحل عمره، ويقول إنه كتاب لا ينسى أبدا. وطبعا الاختيار بيكون صعب، بالذات إذا تعلق الأمر بالكتاب. إنما يعني أنا كشاعر من الكتب التي أثرت في تأثيرا شديدا هي المجموعة الشعرية الكاملة للشاعر المرحوم أمل دنقل. فأمل دنقل يعني الشعر قلب موازين الشعر العربي، عمل حاجات جديدة جدا وجدد بطريقة كبيرة جدا، وخلى الشعر مختلف، وأشعاره أصبحت يعني تدرس. الشعراء لابد ان هم يقروا بالفعل هذه المجموعة، يقروا بالفعل شعر أمل دنقل، على الأقل بالنسبة لي يعني هو أثر فيها تأثيرا شديدا، وهذا الكتاب لا أستطيع يعني أبدا أن أنساه. هذه الأشعار الجميلة. أمل دنقل هو يعني من أهم الشعراء في 50 سنة الأخيرة. أمل دنقل هو الذي يعني ابتكر ابتكارات جديدة من القصائد القصيرة الومضة، من استلهام للتراث، توظيف للتراث، سواء كان من التراث الشعري أو الأدبي أو الملاحم التي حدثت مثل زرقاء اليمامة مثلا، أو الملاحم كذلك العالمية، قصة سبارتكوس مثلا. استلهم كذلك التراث الديني، التراث من التوراة والإنجيل والقرآن، حتى انه جعل ديوان حتى كان اللي اسمه العهد الآتي. هو في العهد القديم والعهد الجديد، لا ده خلى العهد الآتي. فطبعا الراجل ده يعني لابد ان هو يقرأ جيدا. أمل دنقل بنقول ان هو جعل الشعر شيء آخر. الشعر قبل أمل دنقل كان يمشي في وتيرة معينة، وتيرة التجديد، مع بداية الشعراء الرواد صلاح عبد الصبور وأحمد الناصح حجازي فوزي العنسيب، وبدأت القصيدة التفعيلية تظهر إلى الوجود. إنما كان في بعض الأشياء ربما لم تكن واضحة في أشعار هؤلاء. أمل دنقل هو الذي ابتدع يأخذ قصة مثلا الشاعر مثلا العباسي أبو نواس، ثم يوظفها تراثيا، وهو لا يقع في الخطابة ولا يقع في المباشرة. الراجل عايز يتكلم عن حاجة معينة فبيوظفها تراثيا، ويجيد استخدام الإيقاع وتوظيف الإيقاع، يجيد توظيف القافية. القافية عنده رهيبة جدا، قافية بتيجي عفوية وفي نفس الوقت متغيرة ومتنوعة، وبعد كده يرجع للقافية الأولانية، وبعد كده يغير قافيات في النص،
له يعني شغل كبير قوي ده في القافية بس. اما الاوزان ده شيء اخر، يعني يستخدم الوزن المناسب للصورة الشعرية اللي بيقدمها، مش في اي قصيدة يستخدم المتضارب. في قصيدة لابو صالح دخل المتضارب بالفعل بهذا الايقاع، ان لازم تبقى ماشية كده اللي هو تك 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 تك، وكأن اللي هو المتضارب فعل على زي ضبط كده. لان هو الموقف عايز كده. غير في حاجات تانية مثلا في الباطس مثلا دخل الرجل اللي هو ده راجل بقى مصلوب بقى معلق انا على مشانق الصباح، لا عايزه دي بقى حاجه تاني تبقى فيها نوع من الاسترخاء، وفيها نوع احيانا مش عايز اقول الخطابه، وانما الراجل مشنوق وبيقول مثلا كلام لقومه. انسب بحر هو الرجل في هذه الاحوال، لان هو اللي بيبقى فيه نوع من الايه كانه بيقول فيهم خطبه او بينصحهم نصائح او نحو ذلك. دكتور خالد، يعني هل انت لما تيجي تكتب بتختار البحر اللي تكتب عليه، ولا حسب مطلع القصيده ما بيطلع بيبتدي يمشي على نفس البحر؟ والله هو حسب مطلع القصيده. انما بالعقل الباطن ونتيجه لخبرات الشاعر من قراءات ومن حاله نفسيه، فبيجي البحر كل ما بيبقى الشاعر بقى كبير، يعني كبير في القراءه وكبير في التجربه، كل ما بيجي بقى البحر اللي هو مناسب بالفعل ليها. بعد ما تخلص القصيده تقول ده بالفعل فعلا انا كنت موفق في هذا البحر. انما ممكن يكون برضه شاعر تجربته كويسه ولا يوفق هذه القصيده، نظرا لان ممكن البحر ما جاش مناسب او التسهيلات ما جاتش مناسبه، او ساعات القصيده بالفعل ما بتكونش مناسبه. مش معقول مثلا قصيده تكون رومانسيه مثلا ويجي قصيده الضاد مثلا هتبقى ثقيله، ربما الضاد هتكون مناسبه مثلا لقصيده في مثلا توصيف معركه حربيه او توصيف رساله لشخصيه مثلا سامقه او نحو ذلك يعني. دكتور خالد، انا لاحظت ان حضرتك ابتديت حديثك عن الشعر. انت شاعر وطبيب، اي اللقبين تفضل ان تنادى؟ والله انا هي اشكاليه، انما هو بالفعل ربما يكون الشعر اقرب الى نفسي. مش عارف ايه السبب، انما ربما احيانا بتتحول يعني رغبات الانسان الداخليه الى حلم. معنى الطبيب الذي يعني يحب الشعر او يمارس الشعر او يحترف الشعر، فاحيانا بيبقى العقل الباطن بتاعه كاره، يمكن او مش عايز اقول كاره، ممكن لا يحدد المهنه بتاعته، او احيانا بينظر ان دي مهنه اكل العيش، فهو باصص ممكن ان مش دي الميول او مش ده الشيء اللي بيشبع كل رغباته المكبوته. ربما هذه الاشكاليه يعني موجوده عند كثير، مش هقول الاطباء، عند كثير من الشعراء، لان ربما في مصر ما يعني الشاعر لا يمتهن الشعر الا قليلا يعني، او لا يمتهن الاديب لا يمتهن الادب الا قليلا. بخلاف الشعراء قديما، الشاعر كان بيبقى شاعر وفقط. الا بقى عند ناس ثانيه، مثلا ابن سينا كان شاعر وفيلسوف وطبيب، وكان قصه ثانيه ابن سينا. في ناس كانت عظيمه وكانت في كل شيء وكانت بارعه في كل شيء. المرحوم ابراهيم ناجي مثلا، لا هو الطب عنده بيمثل طبعا شيء اساسي في شخصياته، انما الشعر عنده اعتقد المرحوم ابراهيم ناجي لو موجود هيقول ان الشعر هو يعني الشيء الاسير الى قلبه. مش عارف يعني انت مش قادر تحدد يعني لكن محبب اليك لقب الشعر اكثر من لقب الطبيب، اعتقد ذلك.